السلام عليكم، مرحبا بالناس اللي راهم يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي راهم معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد. اليوم الحصة تاعنا وين غادي نتكلموا وين تصفيات كأس العالم 2026 المنطقة إفريقية، يعني وين نقولها ونعاودها، وين عندنا اعلام وعندنا يعني زعماء الهيشر، وين تاع الماتش تاع كيفاش تاع الاتحاد الافريقي يستفز الجزائر بتعيين حكم يعني من الغابون ولا ما عرفتش. لا، حنا لم نشاهد الكاميرون، قال لك الجزائر الكاف تستفز الكاميرون يعني بتعيين حكم جزائري مصطفى غربال لإدارة مباراة المنتخب الكاميروني وجزر الرأس الأخضر. ما شفناهاش، لأن نحن ما زلنا نطلعوا في أغبياء وجبناء يسبوا les Africains، ماشي حب في الجزائر ولا حب في المنتخب الوطني، لا لا، احنا عندنا ناس يسبوا les Africains يعني فيها خونة تاع سياسة، خونة، وفي الرياضة دبلوماسية سياسية ودبلوماسية رياضية. ناس هادو يسبوا كاع الناس، يسبوا كاع l'Afrique، يسبوا كاع l'Afrique ضربة، ومن بعد يخرجوا غير هما يدير لك كيما هكا. كاين ناس في الكولاسة يخدموا ضد الجزائر، هما يسبوا في les Africains، من بعد يخرجوا يقول لك بيراف راو فلان فلان فلان. يا ودي نتوما هذو الناس سكتوا ما هضروش، هذو الناس قالوا لكم نتوما راكم زايدين مشاكل على الجزائر. ضربه تاع زبيزف هذاك اللي خرجتوا les Africains يدوا الرشوة. انا كي انت ما احترمتهمش كي غادي يحترمك؟ انت مسؤول، غير مسؤول في البلدية ولا في الولاية ولا في تاع تشغيل شباب ولا bureau main d'œuvre، تقلبوا في قهوة تغسله تغسله، ما تخليش فيه تراشي تامن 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 كان تابرم. من بعد تروح تربط ال dossier تحطو عنده، غادي يرحمك ما غاديش يرحمك. ال dossier تاعك من يوصل عنده يقيسو في سلة المهملات. انت كاك باغي نتايا تعايروا les Africains، كاك باغي les Africains يحترمونا. لو كان نتوما تسكتوا يا الاغبياء والجبناء يا الخونة، انا نقولها لكم نتوما خونة بامتياز، بذكاء كبير، ذكاء كبير والله، لا ذكاء كبير، يعني واحد الذكاء عندكم يعني ما كاش، يعني تعاير من وتلعبها لي منا وطني، تلعبها غايضاتك l'équipe nationale، لا غايضاتك l'équipe nationale غايضة، وانتم لا تخدموا اجندة تاع ناس اعداء جزائر، وهما جزائريين للاسف، وهما جزائريين للاسف. انا كي نشوف زعمائكم يدير فيديو ويعاير شوبير، شفت انايا من جماعة تاع الماك، واحد من جماعة تاع الماك يعاير فيا وين وصل، وين قال لي الله ينعل والديك، عايرني يا ونقلبك على كلمة الله ينعل والديك، نخرج لك الكلمة مرة ولي من المؤخرة تاعك الا ما على بالكش، تولي تهدر من المؤخرة تاعك، نقلب لك الصوت تاعك تولي تهدر من المؤخرة تاعك، الكلمة اللي قلتها لي الله ينعل والديك. يا واد الخونة، خاطر انا كشفتكم، انا نكشفكم، انا ما غادي تسكت لي لا انت لا غيرك. وشفت واحد جاي في الفيسبوك قال لهم هذا خائن خائن، خاطر انا ضاركم. كي دخلت عندك شفتك تشكر في تاع السيوفه، عرفت بلي اني ضاركم، ما تهمنيش. قول لهم هذا خائن، لازم الدولة الجزائرية لازم تشوف معاه. انا ابن الجزائر، وانا كي نهضر ن dénoncer هاد الخونة، خاطر علاه donc حنا ما شفناش داروا arbitre خرجوا الكافاي تستفز في الجزائر، ما كان والو. ها راه وليد صادي متصور مع موتسيبي، ها راه وليد صادي متصور مع ال président تاع اوغندا، ها ما كان والو. نتوما راكم ديروا في المشاكل، نتوما راكم تحرشوا في les Africains الجزائر. انا نقولها لكم، التصريحات تاع بهلول تاع زاتشي، تصريحات تاع مدرب سابق، تصريحات تاع اعلام فاسد جبان غبي، تصريحات تاع زعماء الهيصر في اليوتيوب. هذو يعني هذو هما التصريحات اللي خلات les Africains يشوفوا فينا يعني في نقطة عدو لهم. وعنصريين، ولا يشوفوا فينا عنصريين. وين صرات يعني ازمة كبيرة بالتصريحات تاع ديك البقرة هذيك اللي راحت لكوت ديفوار وعايرت كوت ديفوار. ما كاينش اللي ما يبغيش بلاده، لا بغات عايش في تحت نقطة الصفر، نقطة الفقر، تحت الخط الاحمر تاع الفقر، وكي تقول له بلادك والو. بلاده بلاده، كما كتدخلها عايش في عصر حجري ولا ماشي عايش ولا كما دخلك فيه. بلاده يعبد حجره، بلاده يعبد بقرة، بلاده. روح انت للهند وعايرهم، روح قول لهم تعبدوا، توشي لهم، اضرب لهم بقره، اضرب لهم. روح للهند اضرب لهم بقره، الى ما ردوكش نعجه يردوك نعجه. روح للهند وقول لهم انتم تعبدوا بقري، يردوك نعجه. وروح، ايش دخلكم انتم في الناس؟ انتم يعبد بنادم ولا يعبد، انتم اللي هنا وليتوا تعبدوا مدرب رديتوه رب. كون راح غير coupe du monde كان غادي يولي رب. واو لا، من ينتقده فهو خائن. ولينا كي ننتقدوا مدرب ننتقدوا نقد الرياضه، نقولوا له يا ودي هذه ماشي قائمه، هذا ماشي لاعب جبته، هذه ماشي خطه، رديتونا خونه، رديتونا اعداء، رديتونا كلش. اليوم راكم تحوسوا تهيجوا les Africains للجزائر. هيا لو راهي كاميرون على ما تهدرش، هيا لو راهي وين تعيين حاكم جزائري مصطفى غربال لإدارة مباراة المنتخب الكاميروني وجزر الرأس الأخضر. حنا ما شفتوا نتوما إعلام تاع الكاميرون خرج قال لك كيف عينتونا كاميروني وبالعاني جزائري بيدنا الكاميرون وليبيا معنا ex aequo ودرتونا جزائري وهذه مؤامرة وهذه ما كاش. والتي ستجري يوم 8 جوان ابتداء من الساعة 10 ليلا بالعاصمة الكاميرونية، ويستدعى كل من مقران وعباس أكرم والزرهوني والحكم الرابع الجزائري قموح يوسف. هاك تشوف كيفاش ما قال لك باللي مؤامرة، ما قال لكش مؤامرة إلا الأغبياء والجبناء. هنايا لازم لهم تأديب. à part انا شفت، راك تشوف، à part بالشيخ اللي هدر على الخيانة تاع التيكيات تاع الستاد ميجو داخلين للستاد، à part بالشيخ برك. واه ولا لا، الاخرين كاع لاعبين قالبين ما على بالهمش، يهضروا على القائمه، يهضروا على ما تجيبش. لا، نجيبو بلومي يلعب، نقولوا المعطاوي نجيبو بلومي. يخرج لك معزوزي مليح يقول لك الكوناسه. يا ودي انتم كنتو تعايروا في الناس، انتم كنتو تعايروا، ما خليتوش. انت تدافع على الاخر، على ذاك زويزف كان يعطيك اموال باش دير، كان يدفع لك اموال الجمعية تاعك باش دير ذاك الحفلة من العام العام اللي ديرها. هم مالك يتقصروا علينا حنا ولا ما على بالناش ولا هم مالك؟ غدوه ان شاء الله كو يعيط لك صادي يقول لك من العام العام نعطيك الجمعية تاعك عشان نعطيك دراهم، غادي يولي صادي رب معبود عندكم. مالكم نقودوا، نعرفوكم. جينا نهضروا لكم الحقيقة في وجوهكم اللي ما تبغوهاش حقيقه. شو وين صبحنا؟ كاش واحد يهضر كيفاش علاه وصلنا لهذه، علاه وصلنا من تهضروا على الفساد، فساد سطحيا، تهضروا على الفساد سطحيا. هضر شكون اللي جاب الكراس وكي دا دراهم من بعد، شكون اللي طال دار عقد المدرب من 2023 حتى 2026 و6 شهور مور coupe du monde. coupe du monde تكمل في جويليا، يعني هو 3 ديسمبر 2026. شكون هذا؟ وعلاه على ما درتوش العقد ينتهي مع كاس العالم؟ علاه درتوها له حتى 26، 21 ديسمبر؟ علاه؟ شكون هذا؟ واه ولا لا؟ قولوا لنا، غير يقولوا لنا شكون هذا الناس، شكون هذو اللي داخلين مور les arbitres حوسوا الفوضى؟ شكون؟ قولوا لنا شكون اللي عطى اموال الناس. خرجت في التيك توك في الاخرى يديروا فبركه تاع les vidéos ويديروا من ويهضروا. شكون راهو بانوا، حتى هذاك المسيلمه الكذاب هذاك بان. راك تشوف بانوا كاع شكون اللي يعطيهم معلومات مغالطة اللي تساعدهم. تصيب انت هذاك برناوي يعطيه في المعلومات اللي تساعد برناوي، تصيب هذاك تاع مول الدراجات اللي تساعد مول الدراجات، تصيب فلان اللي تساعده برك. هذا مكان ادفعوا ما كاش مشكل. صاري له كي العاهره، اعطيه الدراهم، كسر له الدراهم وخليه يخرج ينبح. عاهرات تاع يوتيوب هذه هي. ما تنساوش عطونا j'aime، commentaire، وبارطاجونا les vidéos تاعنا، وماذا بكم تفعيل الجرس، وفانيك اللي مشي abonné، abonné معنا، وربي يحفظكم ويحفظنا معكم ان شاء الله. صحيح.